سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بفيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم وتفرجوه وكثروا من اللايكات والتعليقات وشجعونا وبارطاجوا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هنا خرجنا خرجه مع اهلي، يعني مع ماما وخواتي. خرجنا خرجه روعه، رحنا للحديقه هذه، يعني دوك تبان لكم البلاكه نتاعها. راني درت ايموجي على يعني الناس اللي ما تتصورش هكا، خواتاتي غير قاعدين يلعبوا هكا، خليهم براحتهم. المهم خاوتي واحد القعدة روعه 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 روعه، يعني هذاك الهدوء وهذيك الراحة وهذيك الطمأنينة اللي تحسيها في هذه البلاصة، سبحان الله روعه. حيوان كيشوفوا كيفاش كاين شغل حديقة تاع حيوانات، à piscine تاع الكبار تاع الصغار. المهم روعه، بلاصة هايلة. يعني الناس اللي راهم عايشين في ورقله يكونوا يعرفوها هاد البلاصة، المنتزه تي شوية صعيب يجي المنتزه تين فرن تين فرات تي نفرات. دوك في هذا الفيديو بعد تفرجوا الفيديو مليح، دوك يعني تفرجوا بالتدقيق، دوك يجيكم البلاكه نتاعو هذيك تاع ال numéro تاع التليفون والاخر تاعو والاسم نتاعو هذا المنتزه. يعني صورت برك، يعني غير انا ندير في الفيديو بان لي هذاك البلاكه نتاعو برك، يعني مانيش ندير في la pub ولا حاجة، يعني ال publicité مانيش ندير في اشهار ولا حاجة. يعني هاد البلاصة جيناها يعني بدراهمنا، يعني المهم بلاصة روعه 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 روعه. الناس اللي تبغي الهدوء وتبغي الراحة مع العائلة نتاعهم ولا في مناسبات ولا هكا تجي هايلة، يعني هايلة. تتصلوا به ويقول لكم يعني احنا دركا هذه جاتنا هذه القعدة هذه، يعني غير نص النهار من 9 حتى ل5 تاع العشية، 5:30 هكا، جاء 1.5 مليون. يعني demander على نهار complet 2 مليون تاع والله ما يخسر. يعني قاعدة رايعة كي تلموا العائلة وكل عادي تتخلص normal. المهم شوفوا كيفاش النخل ما شاء الله، ونخل نقي تمر على روحك، النخل وهذاك la piscine وهذاك صوت العصافير وهذاك صوت الماء ثاني، واو تهبل. هنا بلاصة المهم شوفوا نخلوكم شوفوا هذه بلاصة الأرانب، كاين الأرانب القرودة، يعني نخليكم تمتعوا مع الفيديو، وان شاء الله هاني في اخر الفيديو نزيد نمتعكم بصوتي شوية. كاينه دوك نجي نصور هذا. لقينا قرعة غاز. أحوش. يلا تو. موش باين وشو. لا لا، الفلك، شتي الفلك، الفلك يعني. شفته، عجبتني الخيمة ثاني تهبل. ماما هيا هيا ماما، نروح. هاي. نروح هيك عندك. يا ماما. روح روح مع. هذه وقلت على القرودة يا أخي. هاي امشي، روح أنيس، اطلع اطلع فوق الفيل، اطلع اطلع فوق الفيل. ما نعرفش. اطلع، حاول حاول. خلاص، هاي زرافة، هاي زرافة. جرب في الزرافة، جرب. أنا جاية. ماما هي أمي. أنا جاية، دوك نروحو نطيبو الدجاج الساعة. والو والو، هيا أمي بطل. وي. هاي هاي. هاو الدبة. ماما هي أمي برك. وانا احباباتي بديت نطيب في الدجاج يعني نتاعي. كنا نحوسوا على قرعه تاع غاز ومن بعد لقيناها اصلا، مع يعني كنا في الكوزينة نحوسوا عليها. كوزينه كاينه طابونه وكل شيء، كاينه قرعه الغاز بصح فارغة. ايا جينا كي بدينا نشوفوا هكا في هذه الحديقة لقينا يعني البرا حاطها يعني قرعه الغاز والشوايه، زوز طابونات وشوايه. المهم بديت نطيب. بعد ما طبخت هذاك الدجاج نتاعي درته في هذيك ال sachet تاع الدجاج هذيك، درت له التوابل وكلش من الدار، ومن بعد جبته هنا وطبخته بال sachet نتاعو، درته في الكيكوط. لقيت عنده مازال يعني انا هذا نبغي ندير. هذا المنتزه فيه يعني كوزينه، فيها ماعن، فيها كلش، يعني الماعن اللي تسحقيها كاينه، غير الماعن بريستيج اللي ديري بها الديكور وتصوري بها هذاك ما كانش، غير الماعن يعني الكبار. روح قرا، عطيني مغرف، روح. مليح، يعني طيبتها مجموله للدجاجه، ما حبيتش نحي لها حتى هذيك التاقه، هذيك تشوفي هذيك التابل، ما حبيتش نحي، خليتها مجموله باش يبان ديكورها مليح وهي نظيفة. يعني هذا الدجاج البرازيلي جا روعه، يعني يتحمر هايل. بعد ما طبخته وشفتو طاب، يعني مش خليته يقطر في هذاك يقطر يعني في هذاك الكسكاس، ومن بعد قليته في الزيت، سخنت الزيت مليح وقليته، جا بنته هايل هايل. البنات شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا روعه روعه، لمه مع العائلة هايلة، واللمه تكمل غير بلقمه مليحة. Essentiel. شوفوا كيف وجدنا الفطور، دارت ماما روز، درنا الروز. قلت ماما خلي الدجاجة مجموله باش يبان في التصوير. يا ما فقتش انا كيفاه قسمتها يعني على ربعه. هي يوم هنا خواتي يلعبوا، ربي يحفظهم ان شاء الله. راهم يلعبوا زاهدين. نجي بعد ما ندزك. فطرنا وكلش، العشية هكا وجدنا هذيك الطابلة دوك تشوفوها. المهم خاوتي ما تنساوش تبارطاجوا، لايكات والتعليقات، وشجعوني ربي يحفظكم ان شاء الله. برك. وحاولوا تفرجوا في الفيديو حتى الاخر باش يعني تطلعوا لي السوايع، ربي يحفظكم ان شاء الله وتكون في ميزان حسناتكم. ما بقى عليا غير نقول صباح الخير. الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. استمتعوا، باي. يا رفيدة، يا هانسي. شابو وراه شابو. خلاص انت ماشي هنا. ايه عاقلة طر. يا شبه فيه. عندك كمان. وين عند يا صح يديها طوال. إذا طويلة راه. مش عاجبهم الحال، مكتئبين هاد القرودة. هذا واحد الواحد. عندك شوف من تم تنقز لك. أي شدها. كل عبد. كان جات عندنا بنانة نعطيناها. مسكين ياكل غير في الحال. أو كاين واحد. ها روح ما كاش بان. رحاب صورتها من فوق كله. خلاص. والله يا طفله ما عاد تشوفها، استغفر الله يا رب. بعدي انت صار. اسمع ايه. بعد. خلاص.